السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا في اتم الصحه والعافيه. نتمنى الفيديو يلقاكم هانيين نتوما وليداتكم معز عليكم. نبداو بالصلاه والسلام على خير المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جديد، فيديو جديد. بغيت البنات نشارك معكم الدواء اللي تندير للسوء على ولادي، الكحه. ها نتوما البنات، خلاص راكم ديجا شريت الكرموس وقلت لكم فاش غنصاوبو نشاركو معكم. ها نتوما البنات، خلاص هذا شويه حب رشاد، الثومه، كرموس، شويه د الحلبه يا بنات. ايوا دابا غنشارك معانا البنات، حليته من قبل وندوزو للطريقه باش نعمروه. ها نتوما المتتبعين ديالي، ها الكرموس ديالنا ندير فيه شويه د حب رشاد. هو الاول، انا البنات كنت كندير شحال دايره غير الكرموس والثومه وتنفورهم. شفت واحد الاخت حتى هي في واحد الفيديو دارت حب رشاد ودارت الثومه، وباش الوليدات ياكلوا لنا حب رشاد راه مزيان ليهم. قلت انا ندير بحالها، انا كنت كندير غير الثومه والكرموس. هكذا البنات. غنعاودوا الاخرى. ها هي بنات شويه د حب رشاد. خلاص راه حب رشاد غسلته البنات على حساب الغبره، راكم عارفين تيكونوا يعني الغبره والزنقه في المحلات ديال فين كيتباع هادشي ديال الشاب وهذا والعطريه. انتم البنات عمرتها بحب رشاد ودرت التويمه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، يعني كنديرها لهم البناتي بصراحه. كنت كندير لهم مع الثومه تياكلوا، عرفتي تيحماقوا عليها، تتعجبهم. دابا نزيد حب رشاد ما نعرف واش هياكلوها لي ولا لا. والله العظيم اخوتي، ونتمناو ياكلوها، ما نقول لهمش كاع درت فيها حب رشاد باش ياكلوها. ايوا البنات هانتوما، نتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش على اختكم بلايك واشتراك وشي كومونتير زوين في حالكم، والبارطاج مع الحباب والصحاب. وشكرا لكم، وكنشكر كاع دوك الناس اللي واقفين معايا وتيدعموني وتيعاونوني كيشجعوني. شكرا ليهم بزاف بزاف. ايوا البنات، الله الله يصاوب الجميع وصافي. هادشي من اللي يقول بالانسان، يعني يبغي بنادم الخير ليه والاخر ماشي مشكل، يعني كلشي بحال بحال. كل اللي بغى شي حاجه الله يوصلها ليه بلا غش بلا كذوب بلا نفاق، يعني من القلب. والله العظيم الا من القلب. الا بغيت الخير تنبغيه ليا والاخر، ماشي غير بوحديتي. والله الا البنات زعما ما ايوا الله يسهل على الجميع. ايوا هانتوما البنات، ها حنا يلا يا بنات يا حلوات. هنا هانتوما البنات، احنا سالينا الكميه اللي عندنا. هانتوما دابا ندوزو للمرحله الاخرى، غنديروه يفور شويه في البريمه. راكم عارفين غير شويه ماشي بزاف، لحقاش راكم عارفين الكرموس دغيا هذا. المهم البنات، انا جبت البريمه ديالي، ها هي. خلاص البنات، هاد البريمه مخليها غير بحال هاد الوصفات. غير صغيره. هانتوما البنات غنديروا شويه د الماء، الجهد اللي يطيب لنا يفور لينا هذاك. وغنديروها بنات هاد الحلبه هذه مع الماء. وكنشكر ديك السيده من هاد اللي خلال هاد الفيديو ديالي، كنشكرها بزاف بزاف، يعني فاتني بالوصفه. يعني انا كنت كندير فيها كيف ما قلت لكم البنات غير الكرموس والثومه. دابا منين قالت لي ديك السيده، منين شفت داك الفيديو ديال ديك السيده، بدات ندير بحالها، نجي نشوف بنياتي واش ياكلوها. المهم بنات غنديروها في البريمه ديالنا. ها هي. ايوا البنات، فاش تفور عاوتاني نكمل معاكم شنو غنديرو عاوتاني. ايوا هانتوما البنات، نتمنى الوصفه ديالي تعجبكم وتجربوها لوليداتكم. راه زوينه للولاد الكبار والصغار، وزوينه البنات حتى الموالين الحساسيه حتى هي زوينه لهم. وصفه غزاله والله. هي تحسي بوليداتك بداتهم الكحه، صافي تعطيها ليهم ونتمناو الخير. هانتوما بنات، ها هي درتها في البريمه ديالي. ايوا خليكم معايا تفورونو ديك الساعه نطحنوها. هانتوما خوتي، من بعد ما فار ليا الكرموس ديالي وخليته برد شويه، وجبدت البنات هانتوما الطحانه اليدويه، راه مازال انا كنخدم بها.
مازال عندي والله الا هي اللي تنخدم بها كلشي تقريبا. هانتوما البنات، ها هو الكريميس ديالنا غنطحنو، وراه تيجي ما نقول لكمش كي دايرو، تيبغيوه الدراري والله الا تيبغيوه لي البنات بعدا تياكلوه ليا، الله يرضي عليهم والله الا تيبغيوه. ايوا هانتوما البنات، هي الطحانه ديالنا اليدويه. اللي تفرج في الفيديو ديالي وعجبو ما ينساش يتابونا عندي، وما تنساوش اختكم من الاشتراك والبارطاج مع الحباب والصحاب، وشي كومونتير زوين فضلا وليس امرا. نتوما وجودكم. وهانتوما البنات شوفوا كيجي معلك غزال، والله حتى كيجي غزال البنات، معلك رائع. انا تنطحنو بلاتي مبرزط لي، عطينا ماما عطيني شويه عطيني شويه، كنقول خليوني غير تنسالي ونوجدو لكم، وراه ما عندكم. تيقول لك لا والو ماما، شويه شويه كيتسابقوا. ايوا هانتوما البنات، الكرموس ديالنا بعين وبقات باينه لا تومه لا حب رشاد لا حتى شي حاجه، كلشي مشى. غير الكرموس هذاك. ايوا واش نديرو، خصنا ضروري نخبيو شنو كاين تما. ايوا هانتوما البنات، ورانا البنات هنشارك معكم حتى واحد المنظر رائع في الاخر الفيديو، ونتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. هانتوما البنات، ها هي الزويته ديالنا، غنعمرو خلاص عمرت البنات، حتى غطيت الكرموس من الفوق، وغنغطيه واحد اليومين ولا هذا صافي، ونبدا نستعملو فيما نشوف وليداتي جاتهم الكحه، بداو الكحه ولا هذا، نعطيهم ياكلوه. وهانتوما البنات معايا صافي كتغطيه وتخليه على جنب. ايوا وها الوصفه ديالنا كملات. هانتوما البنات، الزويته راني غطيت الكرموس، قيس الكرموس كله غطيته. والبنات وهنشارك معكم خلاص كما قلت لكم منظر رائع غزال، سبحان الله. على الصراحه راه كاين شي بلايص عندنا في المغرب غزالين، وعرفتو داك الصراحه انا داك الماء ما عرفتوش منين جاي، والله ما عرفتو، سبحان الله العظيم. الخير دمولانا حق الله العظيم. وما سخيتش بكم، بسلامه عليكم، وخليكم مع المنظر ديالي الرائع. مع السلامه، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.